السلام عليكم شباب صبايا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ بهالفيديو رح نتكلم عن طريقة استرجاع حسابات الانستغرام اللي معمول لها مصادقة ثنائية. يعني انت اذا كنت عامل مصادقة ثنائية على حسابك الانستغرام ونسيت رقم التليفون او راح منك رقم التليفون او اي شيء، او اذا كنت عامل مصادقة ثنائية عن طريق تطبيق المصادقة والتطبيق راح منك، او حتى اذا كان حسابك مهكر والهكر مفعل مصادقة ثنائية على حساب وما بتقدر تدخل، فهذا الفيديو مخصص لك. تابع معي الشرح لتعرف كيف الطريقة. طبعا بالبداية ننتقل لهون، نحط إضافة حساب جديد، نحط تسجيل دخول إلى الحساب الحالي، نحط تبديل الحسابات، طبعا نحط الحصول على المساعدة، ومندخل هون رقم التليفون أو اسم المستخدم أو أي شيء. مثلا رقم التليفون عن الحساب اللي بدي استرجعه، بنحط التالي. طبعا بيوصلنا كود وبيفتح لنا كل الحسابات المرتبطة على نفس رقم التليفون. فأني هون بختار حسابي البديل، طبعا بدي اشتغل عليه. ايوه، هلق هون بيطلب منا، طالب منا الكود، انه الكود عن طريقة رقم عن طريقة تطبيق المصادقة او عن طريقة رقم الهاتف. فنحن هون شو بنتصرف بالطريقة هاي؟ بالطريقة هاي اول شغلة بنفوت على جرب طريقة اخرى. بعد ما نفوت على جرب طريقة اخرى بنفوت على الحصول على الدعم. بعد ما نفوت الحصول على دعم بيفتح معنا بهذا الشكل، بيكتب لنا هل لديك أكثر من صورة شخصية لنفسك على حسابك؟ فنحن بنحط نعم، التقط فيديو سيلفي لتأكيد حسابي. فأنت لما تحط التالي بيطلب منك عنوان بريد إلكتروني، بتدخل بريدك الإلكتروني فبيوصلك كود على البريد الإلكتروني، بتدخل الكود اللي بده يوصلك. تمام، بعد ما دخل الكود بيفتح لك كاميرا السيلفي حتى تصور انت شاشة، بقول لك انه مثلا زيح راسك على اليمين على الشمال لفوق لتحت. تمام، فبيأكدوا لك الحساب. فبعد 3 دقائق بيوصلك رابط على البريد اللي دخلته انت هون. تمام، الرابط هذا فيه تغيير كلمة السر. لما تفوت على الرابط انت دغري بيطلع لك انه هل تريد تغيير كلمة السر، بتفوت بتغير كلمة السر، بيفتح معك الحساب من دون اي مشاكل ومن دون اي شيء ابدا. طبعا هذا كان شرحنا لليوم. طبقوا الخطوات مثل ما موجودة بالفيديو وان شاء الله رح يرجع حسابكم. واي حدا بحاجة استفسار ما قدر ما عرف يعمل الطريقة، فبإمكانكم تتواصلوا معي عن طريق حسابي على الانستغرام او على الفيسبوك او على تويتر. تمام، فكان معكم اخيكم مع خير من دبي. Bye.